جبت لكم كذلك هذه السرتله، يلاه دخلت دابا. شوف شوف على doublage كي داير، شوف على التخرام كي داير، تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لهذا الموديل هذا تيسقم عليكم 16، الثمن ديالها 16400 درهم، اللي هي 1,128,000 ريال. 16400 درهم الاخوان. اش كي داير؟ والخدمة متقونه، اللهم بارك. هذه اللي كسبت ليها الله يسخر لها فيها. تواصل معنا فقط في الواتساب 0652 15 170 69، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. هنا يا لاله مولاتي جبت لك السرتله ممتازة بواحد الدق غزال، تبارك الله ما شاء الله، ومضوبله من الداخل ديالها وفيها احسن ثمن كاين. شوف كي داير، شوف شوفوا التخرام كي داير، اللهم بارك، شي حاجة الروعة الروعه، تبارك الرحمن. موديل يستاهل منكم وتستاهلوا نتوما تلبسوا موديلات بحال هكا وباحسن الاثمنه عند مجوهرات السلام. الثمن ديالو الاخوان ب 15800 درهم، اللي هي 1,116,000 ريال. تيحمق، تبارك الله ما شاء الله. اللي بغاتو تواصل معنا في الواتساب 0652 15 78 69، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. بالنسبة للناس اللي سولونا على السرتله ديال الورده، شي حاجة زوينة ومضوبله وبثمن مزيان، ها هي عندي وحده قياس ديالها 6.4 سنتيم، الثمن ديالها 14900 درهم، اللي هي 1,098,000 ريال. اللي بغات تتواصل معنا في الواتساب 0652 15 170 69، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم سرتله قياس ديالها 6.5، الثمن ديالها 14800 درهم، اللي هي 1,096,000 ريال. تتجي في التخرام ديالها روعه، تبارك الله ما شاء الله، ومضوبله من الداخل، قطعه واحدة اللي عندنا. اللي بغات يكفي انها تواصل معنا في الواتساب 0652 15 170 69، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. كاينه متابعينا الكرام عندي السرتله روعه، تبارك الله ما شاء الله. هاد النهار كثرت عليكم بالسريتلات، ولكن راه داكشي روعه، تبارك الله ما شاء الله. الثمن ديالها 16400 درهم، 1,128,000 ريال. هذه قيس ديالها 6.5. اللي بغات دير la capture d'écran تواصل معنا في الواتساب 0652 15 170 69، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام.